وتتمثل الجريمة ديال ساره المرحومة بنت وجده اللي قتل هذاك المجرم الشرير الخطير، الاسم ديالو توفيق. داروا تمثيل الجريمة. علاش وكيفاش وعلاش؟ كاو خوتي تمثيل الجريمه، البنت كان كيأدبها وتيضربها عريانه، عندهم هي بيت وكوزينه، من كتبغي تهرب كتدخل في الحيط، كتبغي تغوت تيسد لها فمها، وفي التالي من دوخها كتفها وسد لها فمها بالقطن وجبد لها عينيها، عاد بقى كيجبد لها قلبها خوتي. ومن فتشو الدار لقاو عنده اعداد ديال هاد ادوات ديال السلاح الابيض، عنده bombe lacrymogène، عنده جنويه من حجم 24، عنده موس ديال الشريط، عنده سيف، وعنده الكركوبي نيكستا كميات، عنده الدوبوا، عنده البوفا، عنده الماحيه. هذا مجرم خطير. شكون اللي تابع هاد الجريمة هادي؟ تابعها هو الجار ديالو، من كان في ديك 3 شهور بالحبس ما كانش يخلصو وساكن عليه، صحة عليه، فهمتيني، ما كانش يخلصو. من خرج طبط نمره مجهولة وبقى كيتصل معايا في الواتساب، تيقول له ها مرتك فين كتمشي، ومصورها من كانت تخرج، وتيقول له مرتك راه خانتك مع فلان وفلان 5 د الخطرات. عليها بقى كيضرب مرتو وقرات. جارهم جبدوه بال GPS، وختو اكرام شاهده بأنه كان كيتعرض للبنت وتزوجها بالسز عليها، وكان كيضربها يوميا، والجيران ما كانوش يبلغوا، كانوا كيخافوا منه. 3 شهور هو كيضربها، عاد مشى للحبس 3 شهور، والجيران تيخافوا من هذا المجرم الخطير اللي عذب هاد البنت. هما راه ما عمرها بغاتو وما عمرها كانت نوات تتزوج به، تزوجها بالزز وبالسيف عليه. هذه هي تمثيل الجريمة ولا باز على الوالدين. دابا البرة كتريد.